خاصهم مازال القنب. خاصهم شي جوج كيلو. هذاك تيدفع غير بوحدو، ويلي شكون دافع معاه. شحال ساويه من مليون هادي راشد؟ غريبة وحده اخرى مساخه جواري. الاخرى غادي توحد. شتيها صافي عمر لك. سلام الله السلام. خاصو واقيلا يطلق لها هو ما عرفتش واش واقيلا تعاون شويه لا. راه دابا يطلع يدير لها مارش وغادي يعاونها هو، الاخر غادي تجر لما تقطع القنب تضرب شي واحد. خاص كلشي داكشي يجي من الله. وحلف خص دابا يبيس لها الرويد، نقص لها من الرويد دابا طلع. راه بدا كاين في شي الرويد كاملين. قطعات قنبه واقيلا. الله يسهل عليه يطلع قنابل تمسيكي. خصها معلمة دابا، خصو يتحرك معلمة. وحلت واحد المرة خاص يجيبوا لها التراكتور اللي يجرها. صوريني. بنخرج هنا. لا دخل هادي. ماما نزلي ترجع. مولاها واقيلا هو هذا اللي لابس هاد السريويل القويمين. شو الموج اللي جايين راشد ملي يطلع. غادي وكيجر فيها هي البحر.
هذه فم كبيرة، واحد الطوموبيل غارقة في البحر. خصهم شي بندورين باش هادي يحيدوها. مباشرة الآن من مدينة الداخلة، شاطئ ممبير. غادي كتعود. لا دابا البحر غادي تيعمر، مع كيعمر كيجر تحت منا الرملة. الأخرى دابا هي توحل، هاي الطوموبيل الأخرى اللي كتجرى دابا كتشوف فيها الآن، الرابعة الدفاعي. عثمان محيدو ليه الباتري. Wow.
ترى جبدها التراكتور اللي كيجبد الفليك. يديرو الطوموبيل اخرى باش تجرب وحده وحده. راه المشكلة وحلات هاديك وحلات. هابا يديرو اخرى دابا تجرى هاديك الباقي اخرى. اللي كيطلع لنا بزاف كيطلع احسن عوام. واحد طوموبيلة أخرى ديال صحراوي راهي. كم باقي عندك؟ 24. صافي كذا وين يسير. شوف عليه تا وصلت تماك تا هو مسطي. والله ما عرفت. اجينا لقيناه تما واحد عليه الطوموبيل. بادي واحد الطوموبيل غارقة في مبير كما تشاهدون الآن في البحر.
هذيك واحد الكارتة تسمى الغيبان، فقلت لي في البحر وملبير راه ديك ما بايناش، هذيك الكحلة لداخل وسليمة والأخرى البيضاء والحمراء. لي طوموبيل اللي واقع اللي كتشوف فيها الان غارقه في الملبير هادي، الان كيتساعدوا معها باش يخرجوها. هو يعيط للديباناج إلا يجي مع شي كابل كبير باش يلا يخرجوها من تما.
اللي بيبان كيجيبو في راسك. هو راه كاين البرد جاتها شويه السخونيه داكشي باش هبطات للبحر فتعوم. واش ترى انا قلت